ياك ما خاصك شي حاجة ديال الخضرة. انا بغيت نمشي للسوق، الا بغيتي ماما. خصني والو، غير سيري. اش كاع ما درتي لك ماما، سيري ديري لك ماما، ما كاين لك ماما. قال لي وليدي ديك لك ماما، فكرتيني نيت، الله يرضي عليك وليدي. ها والله الا عامر وليدي داك السوق كلشي شحف ليا عظيماتي. قال لي وليدي شي كاس تاع الماء، الله يرضي عليك. ما الكاس تاع الماء. والله يخلف عليك وليدي، الله يرضي عليك.